السلام عليكم، كيف الحال؟ موضوع هذا الفيديو جدا مهم، خصوصا للأشخاص اللي بتمر بعلاقة نوعا ما مش مفهومة. مرة بتكون هاي العلاقة جدا حامية وفي اهتمام بشكل كبير من قبل الشخص الآخر، ومرة بتكون جدا باردة والشخص الآخر لا ببادر انه يحكي معك ولا يرن عليك ولا حتى كمان يرد على المسجات تبعتك، وممكن يختفي لأيام كثير طويلة وحتى لأسابيع، وبعد عملية الاختفاء برجع بطلع من أول وجديد. وممكن يعاتبك، يحكي لك ليش ما بتسأل، وين مختفي، أو ممكن يرجع يتواصل معك ويعطيك اهتمام من أول وجديد. وهذا الأسلوب بيستخدمه نوعا ما الأشخاص السامة، أو أكيد بيستخدموه الأشخاص السامة مثل الشخصية النرجسية، وكمان الأشخاص اللي بتعاني من نقص في الثقة في النفس وتقدير الذات. واسم هذا الأسلوب بريد كرامبينج أو بريد كرامب، واللي هو فتات الخبز. إن شاء الله بهذا الفيديو راح أبلش أعطيكم أمثلة على الموضوع هذا، عبارة عن قصص حقيقية عشان أبين لكم كيف بتكون العلاقة مع الشخصية السامة وكيف بتم تجاهلك عن طريق هذا الأسلوب. وراح أحكي لكم كمان الأسباب اللي بتخلي هذا الشخص يستخدم معاكم أسلوب فتات الخبز، وكمان راح أعطيكم العلامات الحمراء عشان أنتوا تديروا بالكم منها وتحاولوا تطلعوا من العلاقة إذا لقيتوا أحد هاي العلامات الحمراء. معكم خليل يوسف، وخلينا نبلش. حاليا خلينا أعطيكم المثال الأول. والمثال الأول بيحكي إنه أحد المتابعات اللي راسلتني عن طريق الإنستغرام بتحكي لي إنه زميلها في العمل حاول إنه يتعرف عليها وأبدأ إعجابه فيها، وكمان أملها إنه العلاقة بينهم ممكن تتطور وتصير علاقة رسمية. وبناء على هذا الحكي هي وافقت تفوت معاه بعلاقة، يعني عشان توصل للعلاقة الرسمية. لكن بتحكي لي لما تشوفه في بيئة العمل ببدي اهتمام بشكل كبير جدا، بحاول يساعدها في العمل، بحاول يعزمها على فنجان قهوة، يعني ببين لها انه الشخص الجدا مهتم. تقول لي بالمقابل لما اطلع من بيئة العمل هذا الاشي ما بلاقيه، يعني الشخص اللي بده يتعرف بشكل اكبر بتواصل، برن، ببعث مسج كيفك شو اخبارك، لكن بتقول لي بعد ما اطلع من العمل ما بيجيني منه ولا مسج ولا حتى برن علي بالمرة. وحتى انا لما ابعث له مسجات خارج بيئة العمل ما برد علي، او اذا بده يرد برد علي مثلا بعد 6-7 ساعات، ولما يرد علي بيحكي لي والله انا كنت مشغول ومش فاضي، خليني بكره مثلا بس اشوفك بنحكي. حاليا خليني احكي لكم العلامات الحمراء اللي بتدل على انه الشخص السام بيستخدم معك اسلوب فتات الخبز. واول علامه سامه واللي هي تجيك رسائل من هذا الشخص مره حاميه جدا وفي اهتمام بشكل كبير، ومرة باردة، يعني بحيث انه اليوم بحكي معك بشكل متواصل او لمدة 10 دقائق ربع ساعة قاعد بتواصل معك وبضيع وقت، واليوم الثاني ما في ولا مسج منه، وحتى انت لما ترسل له مسج ما برد عليك بالمرة. اما العلامة الثانية اللي بتدل على هذا الاسلوب واللي هي انه ما في محادثات حقيقية وما في محادثات عميقة. يعني راح تلاحظ انه المحادثات اللي بتصير بينك وبين الشخصية السامة جدا سطحية، يعني كيفك، شو اخبارك، كيف كان يومك، ما في اشياء بتعبر عن المشاعر الداخلية، ما في اسئلة بتخص مستقبلك واهدافك. يعني دائما الواحد لما يكون معجب بشخص وحاب يرتبط فيه بشكل فعلي وشكل حقيقي دائما بيحاول يتعرف عليه بشكل اكبر، كيف شخصيته، هو عصبي مش عصبي، شو خططه المستقبلية، هل هو مثلا حاب يرتبط بشكل جدي ورسمي، يعني بيئة عائلته، كم عدد أفراد الأسرة، يعني أشياء عميقة. لكن الشخصية السامة بتكون أشياء سطحية وقاعد بضيع وقت، ونوعا ما بكون الكلام موجه بالنسبة له، يعني بحاول ياخذ اهتمام منك لإله، يعني كيف شفتني اليوم، شو لابس، أو أبصر إيش أنا عملت كذا وسويت كذا، يعني بحاول يضيع وقت لكن على الفاضي. العلامة الثالثة واللي هي إنه هذا الشخص السام بلاقي طرق معينة عشان يمارس معك مثل هذا الأسلوب واللي هو فتات الخبز. فلنفرض إنه أنت بتمر في مرحلة البرود، يعني هذا الشخص مش قاعد بتواصل معك، راح تلاقي مثلا بعد 2-3 قاعد برد على الستوري اللي منزلها على الانستغرام، او بيعمل لك لايك على الفيسبوك وبكتب لك كومنت. فبالتالي انت باعتقادك انه هذا الشخص لسه مهتم، دائما بيحاول يخلي بينك وبينه شعرة بحيث انه انت تكون معلق ومعتقد انه هذا الشخص بده اياك ويفوت معك بعلاقة وفي مشاعر باتجاهه لإلك. العلامة الرابعة واللي هي بحاول الشخص السام يتواصل معك مثلا بالأسبوع مرة أو مرتين، يرن عليك، لكن المكالمة ما بتكون أكثر من دقيقة أو دقيقتين، بحيث بتكون مكالمة سطحية
بحيث انه كمان يضمن وجودك وتعلقك فيه، وتضلك كمان انت بتفكر بهذا الشخص وانه هو بده اياك وبحبك. العلامة الخامسة واللي هي بيحكي معك وبيهتم فيك وبمزح معك بشكل كبير جدا لما تكونوا انتم مع بعض، يعني موجودين حوالين بعض. لكن لما انت تروح على بيتك وهو يروح على بيته ما بتلاقي اي اهتمام او اي حكي بدل على انه هذا الشخص مهتم فيك، يعني ما ببادر انه يتواصل معك او يبعث لك حتى مسج انه وصلت على البيت، كيفك، شو اخبارك، كيف كان يومك، وما الى اخره. يعني على الاقل تواصل يثبت انه الحكي اللي كان بينكم فعلا عبارة عن اهتمام. العلامة السادسة انه ما برد على مسجاتك، واذا رد على المسج ممكن يرد عليك بعد مدة كثير طويلة، بعد 6 ساعات 7 ساعات، بعد يوم كامل. وطبعا طبيعة الرد راح تكون على قد السؤال. فلنفرض انه انت بعثت له مرحبا، راح يرد عليك اهلين، كيفك، الحمد لله. بينما الشخص الطبيعي لما انت تبعت له مرحبا بيحكي لك اهلين كيفك، تحكي له الحمد لله، وانت والله كله تمام، بيحكي لك شو في اخبار، يعني بصير في بينكم حوار. بينما الشخصية السامة اللي بتتعامل معك باسلوب بريد كرامبينج بحاول انه ينهي المحادثة بشكل سريع. وطبعا لما بده منك اشي، بده منك توصيلة، بده منك فلوس، بده منك انك تجيب له هدية، بحاول يرجع يتواصل معك بشكل أسرع وكمان يعطيك اهتمام بشكل كبير. طيب شو الأسباب اللي بتخلي مثل هيك شخص يستخدم مثل هيك أسلوب؟ وطبعا اللي بيستخدموا مثل هذا الأسلوب واللي هم الشخصيات السامة، وغالبا ما بيكونوا شخصيات نرجسية. وأول سبب واللي هو بحصلوا على تقدير ذاتهم من خلال اهتمام الآخرين، يعني كل ما اهتم الأشخاص اللي حواليهم فيهم كل ما كان تقديرهم لذاتهم بشكل أكبر. ثاني سبب بتخلي الشخص إنه يستخدم مثل هيك أسلوب البريد كرامبينج، واللي هو بشعر بتحسن كثير كبير باتجاه نفسه كل ما زاد أعداد الأشخاص اللي بتهتم فيه. يعني كل ما زادوا عدد المسجات على الانستغرام اللي هو مش راد عليها بشعر حاله انه اوف انا حدا مطلوب. او كل ما زاد الاشخاص اللي بتتواصل معه وخليني اشوفك شو اخبارك، كل ما حس حاله افضل وشعر بتحسن كثير كبير باتجاه نفسه. واذا بدي اختصر هاي النقطة بكلمتين واللي هي بده يحصل على التزويد النرجسي بشكل كبير، لانه كل ما حصل على تزويد نرجسي من اللي حواليه كل ما شعر باهميته وتقديره لذاته. السبب الثالث لاستخدام هذا الاسلوب واللي هو بيحتاج انه يتأكد انه لساته مرغوب من قبل الاشخاص اللي تعرف عليهم، وكل ما كان مرغوب بالنسبة لهم بشكل اكبر كل ما حس بانه هو شخص جدا يعني مميز. يعني فلنفرض انه تعرف على 4 أو 5 فتيات، فبتلاقي انه كل يوم بتواصل مع واحدة فيهم بحيث انه يتأكد انه لساتهم هم مستعدين انهم يفوتوا معاه بعلاقة. فلما يشوف حاله انه غاب بشكل كبير عنهم ورجع ولساته مرغوب بالنسبة لهم، فهون بشعر بتقدير ذات جدا عالي. السبب الرابع واللي هو انك بتتعامل مع شخصية نرجسية، لانه غالبا اللي بيستخدموا مثل هيك اساليب تلاعب بكونوا شخصيات نرجسية ما بتشعر لا بالذنب ولا بتأنيب الضمير. ممكن يتلاعب بعشرات الاشخاص ويستغلهم ويخلي هدول الاشخاص تتساءل، تحكي انه معقول هذا الشخص بيحبني ولا لا، معقول يعني شو بده مني، ليش معلقني لحد الان. طب يبادر بخطوة جدية يتعرف علي بشكل اكبر، ليش مثلا بفوت في العلاقة ومرة بيختفي، مرة بيرجع ومرة بيختفي وبخليني مثلا معلق. هاي الشغلات بتأثر بشكل سلبي على الاشخاص اللي بتوقع ضحية هاي العلاقات السامة. السبب الخامس واللي هو انه هذا الشخص ممكن يكون هو عن جد بعلاقة، يعني ممكن يكون متزوج، ممكن يكون خاطب، او هو في علاقة حب بأحد الاشخاص، لكن هو بحاجة لمزيد من الاشخاص اللي تعطيه التزويد النرجسي وتعطيه الاهتمام وتبين له انه هو شخص مرغوب عشان يرفع من تقدير ذاته عن طريق الرغبة تبعت هدول الاشخاص. وحاليا انت بس سمعت بهذا الاسلوب اجاك تساؤل، طب ليش اختارني انا؟ معقول في اشي غلط؟ معقول شخصيتي فيها اشي غلط؟ اول اشي بدي احكي لك اياه، لا تحط الحق على حالك، الحق مش عليك ولا الغلط فيك، الغلط على هذا الشخص. يعني الخلل في الشخص اللي قاعد بيستغل الناس، لانه ما بيستغلك لحالك، بيستغل عشرات الاشخاص او يعني اشخاص عدة. فلا تحط الحق على حالك، هو الشخصية السامة وهي اللي قاعدة بتتلاعب، اما انت شخص كويس وهدفك يعني نوعا ما انه بدك تفوت في علاقة رسمية. ثاني اشي
بدي أحكي لك إياه، إذا أنت استمريت في هيك علاقة وشايف العلامات الحمراء كلها، فمعناته في خلل معين وفيك مشكلة معينة، أو ممكن بتعاني من تجويف عاطفي. هذا التجويف العاطفي يعني إنه أنت عندك فراغ عاطفي وبدك شخص يملي هذا الفراغ، حتى لو الشخص قاعد بعطيك فتات. يعني أنت عندك تقدير ذات نوعا ما منخفض، فبالتالي لازم تشتغل على تقدير نفسك وتقدير ذاتك. يعني لازم تشتغل إنه بستاهل حدا يهتم فيي بشكل أكبر، أنا بستاهل علاقة صحية، ما بستاهل شخص يهتم فيي متى ما بده ومتى ما بده يطلع من هاي العلاقة. وطبعا لازم تزيد ثقتك بنفسك وتقديرك لذاتك إذا أنت من النوع الثاني اللي استمر بمثل هاي العلاقة. أما إذا أنت من النوع الأول اللي شفت إنه في إشي غلط وانسحبت من هاي العلاقة بسرعة، فما في عندك أي مشاكل، الخلل من الشخصية السامة والنرجسية. وطبعا إذا ما في إشي من اللي ذكرته بهذا الفيديو انطبق على حالتك، فأنا عملت فيديو عن 4 أسباب للتجاهل، راح أحط لكم إياه في شاشة النهاية، راح يفيدكم بإذن الله. كنت معكم خليل يوسف، واذكروا لي تحت في التعليقات إذا أنتم فعلا مريتوا بمثل هاي التجربة، وإن شاء الله بنشوفكم بفيديو جديد، وسلام.